السلام خوتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير تكونوا ان شاء الله كاملين بخير وعلى خير. قبل نديرو الفيديو هذا ما تنساوناش من اللايكات ديالكم، ال partage ديالكم. نبداو الفيديو على بركة الله. اول حاجة اللي غنتكلموا عليها، كنا تكلمنا على الدعم الاجتماعي المباشر انه غادي يتقطع لبزاف ديال الناس. الناس اللي باقيين ما تفرجوش في هذا الفيديو هذا غتلقاوه هنا في حرف علامات ال i، او انكم غتلقاوه في الاخر ديال هذا الفيديو هذا. من لحت هذا الفيديو جاوني بزاف ديال الاسئله، منهم هذا السؤال هذا اللي غادي تلقاوه هنا على الشاشه. السلام خويا، بغيت نسولك، دابا قطعوا ليا الدعم الاجتماعي والمؤشر طلع و AMO زادوا فيه، يعني AMO تضامن. ملي كيطلع لك الدعم صافي كما كيبقاش ان الدعم فابور، كدوز هنا ال AMO الشامل. ملي كدوز AMO الشامل هنا كتكون التغطية الصحيه، انها خصك ضروري انك تخلص. ولكن هاد السيدة هنايا حتى الدعم الاجتماعي ديال 500 درهم حتى هو هنا قطعوه ليها، هنا فرضوا عليها انها تخلص 224 درهم. ودابا شنو المعمول؟ واش AMO ديما غادي يبقى يتزاد لينا والدعم قطعوه؟ عافاك قل لي شنو هو الحل. هنا بالنسبة لل AMO، شحال ما زاد المؤشر ديالك شحال ما غتزيدي تخلصي، لانها كيف ما كنعرفوا ابتداء من 144 درهم، حاليا عندك الشطر الثاني 224 درهم، هذه خصك ضروري انك يعني تخلصيها بشهريا. ولكن المشكل فين كاين؟ انها قطعوا لها الدعم الاجتماعي ديك 500 درهم حتى هي النيت هنا قطعوها عليها. هنا راه واحد المشكلة اللي كبيره، بحال مثلا هما فارضين عليها التغطية الصحية 224 درهم. المشكل هنايا هو ان الا كانت السيدة ما خدامه ما والو، كيفاش انها تخلص 224 درهم وانها هي ما كتشدش داك الدعم الاجتماعي؟ واللي خصنا نعرفوا عاوتاني ان جميع السلع ان كلها تزادت، اي حاجة في المغرب انها تزادت، وكاين واحد الزيادة اخرى في السنة المقبلة ديال يناير 2025، هاد الزيادة ديال مواد السلع، المواد الغذائية وبزاف البوطه، وكاين بزاف هنا ديال الاشياء هنا غادي تزاد. دابا في نظركم بغيت غير نعرف ان فين بغاو انهم يوصلوا، لان كنشوفوا دابا حاليا راه كاين بزاف ديال الناس انهم تقصاو، مع العلم انهم في الاول كانوا كيستوفاو الشروط الكاملة، وكاين هنا بعض الناس تقصاو بسبب العنوان. حتى هاد المسالة هادي انني باغي نطرق ليها لان طاح ليها كاين بزاف ديال الاسئلة عليها. تصوروا معايا ان هنايا واحد الشخص هنا انه كان ساكن في واحد الدار وعنده واحد العنوان في ديك الدار، مشى هو تحول لدار واحدة اخرى، وديك الدار غير انه كاري، وتما ما كاينش حتى واحد ما بغى انه يعطيه شهادة السكنة باش انه يصايب الوراق ديال ديك الدار فين كاينين دوك الناس اللي داخل معاهم. يعني الا كنتي انت عندك عنوان مختلف على دوك الناس اللي داخل معاهم حاليا راك غادي تقصى، يعني كيف ما تنقولوا خص العنوان يكون موحد. وهاد القضية هذه ما كانتش سابقا، عاد ولات حاليا، وحاليا بزاف الاسئلة كيجيو في هذا المقترح هذا. الحل الوحيد هو انك توحد العنوان ديال la carte nationale ديالك. هاد السيدة هادي اللي تقطع عليها الدعم وجاتها 224 درهم انها تخلصها بواحد الشكل اللي هو شهري، اول حاجة اللي غادي ديري هو ان غتعرفي شنو هو المشكل ديالك. اول حاجة هو انك خصك تضيفي معاك ناس وحده اخرين، ضيفي معاك ناس وحده اخرين من نفس العنوان في ساكنة نتيا. بحال مثلا هنا كنظن انك كنتو واقيلا داخلين غير ثلاثة ولا جوج، نديرو حنا غير ثلاثة ولا جوج كنتو نتوما داخلين، جاو هما قطعوا لكم الدعم حاليا. الا قدرتي انك شي واحد ساكن معاك في الدار انك تدخليه معاك هنا، المؤشر غادي يرجع كيف ما كان في الاول، وغادي دوزي ال AMO تضامن، من AMO الشامل دوزي ال AMO تضامن. او هنايا الحل الثاني هنا خصك تعرف ان هاد المسالة ديال هاد المؤشر اللي طلع راه فيها بزاف ديال الاشياء متعلقه بهذا المؤشر هذا. هنا الا كنت دايرة abonnement خصك تحيديها. وهنا الى هاد السيدة هادي سمعت هاد الفيديو هذا تقول لي شنو هو السبب اللي خلى هاد المؤشر انه يطلع، واش انها دارت abonnement، واش انها دخلت الويفي، واش انها كاين بزاف هنا ديال الاشياء اللي خصها ضروري هنايا نعرفوا السبب باش اننا نعالجوه، لان كل شخص هنايا عنده واحد السبب معين باش انه كيطلع ليه المؤشر. وهنا الخوت تيكون سال الفيديو ديالنا، ما تنساوناش من اللايكات وال partage ديالكم، ودائما كيف ما كنوعدكم كل نهار ان شاء الله فيديو جديد.